اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة هنعمل صدور فراخ. تعالي اقولك تعمليها ازاي بعيدا عن الطريقة التقليدية. وصفة سريعة وسهلة ومش بتحتاج منك مجهود ولا بتحتاج منك وقت. يلا بينا مع بعض نشوف الطريقة. اول حاجة نسمي الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنا معايا الصدور كاملة، بتجيبي من عند بتاع الفراخ تقولوا له انا عايزة صدور كاملة مش مقطعة. حطيتها في المحلول، طبعا كلنا عارفين محلول النقع اللي هو عبارة عن مية وملح ودقيق وليمون. سبتها يجي 4 5 ساعات. غسلتها كويس قوي قوي. نيجي بعد كده بنجيبها، انا معايا صدر فرخة بس، بنقطعها بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هنعمل خطوط بالطول وخطوط بالعرض. الخطوط اللي بتعمليها بالطول او بالعرض حاولي ان انتي ما توصليش لتحت خالص، لانك لو وصلتي لتحت خالص هتتقطع منك. احنا هنا عايزينها متماسكة كلها حتة واحدة. بتجيبي سكينة حامية وبتقطعي كده لحد النص. خلي المسافات بتاعة المربعات صغيرة عشان تتبل منك بسرعة، ما تاخدش وقت في التتبيلة. كده انا خلصت التقطيع بالعرض. هاجي كده واجي برضو بالطول واعمل نفس اللي انا عملته. وبرضو خلي بالك من السكينة عشان ما تنزلش لتحت خالص تتقطع منك بالشكل اللي احنا شايفينه ده. مربعات صغيرة وتيجي للنص كده زي ما انا بفتح كده، تتأكدي برضو عشان ما توصلش لتحت خالص، من فوق ومن تحت. هنا خلاص الصدور جاهزة. نبدأ بقى نبهر الصدور بتاعتنا. نرش عليها فلفل اسود كده رشة خفيفة من فوق ومن تحت على الصدر كله، برضو الصدر التاني برضو بالشكل ده من فوق لتحت. خلاص كده تمام، كفاية قوي لان لسه هنعمل برضو من تحت. عملنا الطبقة اللي فوق، هنعمل بعد كده اللي تحت. هنملحه بقى، نرش عليه برضو رشة ملح. وطبعا الملح ده زي ما انتي عاوزة، دي حاجة ترجعلك. ناس بتحب الاكل الملح ظاهر فيه وناس بتحبه وسط. بتبدأي بقى بايديكي تعملي عليه كده كأنك عارفة اما بتيجي تعملي فراخ بانيه او حاجة، بتعملي كده وبتدخلي الملح والبهارات جوه الفرخة، خليها تتغلغل جواها. اقلبيها بقى على الناحية التانية وابدأي برضو رشي الملح بتاعك وحط عليها البهارات اللي هي الفلفل الاسود. بعد كده نفس اللي انتي عملتيه في الاول هتعمليه في التاني بالشكل اللي احنا شايفينه ده. رشي الملح بتاعك وبهريها بالفلفل الاسود. وطبعا احنا بنعمل المربعات من فوق بس، من الوش مش من تحت. الفراخ دي انا سبتها في التتبيلة، يعني ما اكذبش عليكم، انا سبتها من بالليل في التتبيلة. بس لو انتي عملتيها اقل حاجة ساعتين، يعني ما تعملهاش على طول، لازم تتبل بالفلفل الاسود والملح اقل حاجة ساعتين. وياريت لو عملتها من بالليل وحطيتيها في علبة في التلاجة. طبعا كل ما الفرخة بتاعتك تتبل كل ما بتدي طعم احلى واجمل. ضغط عليها كده بايديكي بالشكل اللي احنا شايفينه ده. انا عايزة المسام كلها تتشرب من التتبيلة دي. نبدأ بقى نشتغل بوصفتنا النهاردة. معايا طاسة على النار، نزلت عليها بمعلقتين زبدة كده حلوين، وطبعا اي حاجة انتي عاوزاها، زيت زبدة سمنة، دي حاجة ترجعلك. كده خلاص الطاسة بتاعتنا سخنت. ابدأ انزل بالصدور بتاعة الفراخ بالشكل ده، وكل دقيقتين اقلبها على الوش التاني
اهم حاجة يكون الطاسة سخنة عشان تقفل المسام بسرعة وتحتفظ بالعصارة بتاعتها وتبقى الجوس كده وحلوة. بتخلي النار بتاعتك وسط، لا هادية قوي ولا عالية قوي عشان ما تتحرقش منك. بعد دقيقتين بتقلبيها، انا عايزة لونها يكون بني. بتفضلي تقلبيها كده كل دقيقتين بتاخد لون، تقلبها على الوش التاني مجرد ما ياخد لون، وهكذا لحد ما تحسي ان اللون بقى موحد وكله بني. هنا بقى هجيب واحدة يمين وواحدة شمال وابدأ بقى انزل بالثوم بتاعي. نزلت بشوية زيت حلوين كده، ومعايا 5 فصوص ثوم مفرومين. نزلت على الزيت، بتقلبيهم كده عشان ما يتحرقش منك. انا عايزاه ياخد لون بس، لون بسيط كده. انا لما تحسي ان الزيوت العطرية اللي فيه الريحة طلعت، يبقى خلاص كده كده تمام. حلوة قوي اللون كده بقى ذهبي. هبدأ انزل بدبس الرمان معلقتين حلوين كده، معايا هوت صوص. طبعا عايزاه بارد او سبايسي، ده حاجة ترجعلك. حطي حبة حلوين كده زي معلقتين كبار. برضو صويا صوص بتنزلي بمعلقتين حلوين كده. ومعايا صوص الباربيكيو. الله على الريحة، تحفة والله تحفة، جميلة جدا جدا. بعد كده بقى هنزل بمعلقتين حلوين كده زبادي. لو ما عندكيش زبادي ممكن كريمة لباني، لو ما عندكيش مش مشكلة خالص. وننزل بمعلقتين صلصة. نيجي بقى للبهارات بتاعتنا. معايا توم باودر، تحطي معلقة. بهارات مشكلة، بصل باودر، بتحطي من كل حاجة معلقة صغيرة. وطبعا ده حسب الكمية اللي انت عاملاها، يعني ممكن تعملي صدور كتير بتزودي طبعا. معايا برضو معلقة فلفل اسمر. وما ننساش معلقتين عسل، طبعا عسل ابيض عسل اسود اي حاجة. بتقلبي بقى التتبيلة اللي احنا عملناها دي، تقلبيها تقليب كويس جدا لحد ما تحسي ان اللون موحد بالشكل اللي احنا شايفينه ده. وبعد كده بتقلبي الفراخ، وبتجيبي بالمعلقة برضو بتحطي على وش الفراخ بالتتبيلة دي، وبتسيبيها على نار هادية لمدة نص ساعة. هي خدت مني نص ساعة لان طبعا انا محمراها قبل كده، اخدت مني 10 دقايق. وده شكلها النهائي. بس طبعا انا حطيت على الفراخ من فوق كده جبنة موتزاريلا وكترت عليها، بس للأسف الفيديو ما كانش بيصور. لو عندك جبنة روم حطي، جبنة شيدر حطي، جبنة موتزاريلا حطي، ما عندكيش اعتبروا ان انا ما قلتش حاجة، مش مشكلة. طعمها يبقى حلو قوي، تتاكل كده بدون اي حاجة. طبعا انا عملت جنبها رز بشعرية، ممكن تاكليها برز، ممكن تاكليها بمكرونة، ممكن تاكليها بعيش وسلطة. صدقيني لو عملتيها مرة مش هتبطلي تعمليها، لطعمها جميل جدا جدا. ما شاء الله، بصي على الجمال، سهلة وبسيطة وكمان في طاسة واحدة. بس اهم حاجة انها تكون صدور كاملة. ونزلت عليها هنا بشوية بقدونس. جربيها بالطريقة دي، صدقيني مش هتبطلي تعمليها. وتغيير في الأكل بعيدا عن الطريقة التقليدية. وبعدين ما خدتش مني وقت ولا مجهود،
وطبعا عشان احنا مقطعين الصدور بتاعتنا مكعبات فما خدتش وقت في التسوية، وكان طعمها جميل جدا وجوسي جدا جدا. وشايفين زي ما احنا شايفين كده في الجنب، دي الجبنة الموتزاريلا. والطعم كان جميل قوي قوي ومش ناشفة. وممكن تحطي جبنة رومي مبشورة، تحطي جبنة شيدر، تحطي جبنة موتزاريلا، اي حاجة موجودة. ولو مش موجودة عادي هي تتاكل اكل كده لوحدها. وكان طعمها تحفة جدا جدا بجد. الكاميرا ظلماها، كان اللون احلى من كده والطعم احلى من كده. يا رب تكون وصفة النهاردة عجبتكم. بس اهم حاجة انك تقفلي مسام الفرخة او اي لحوم بتعمليها، بتقفلي المسام بتاعها عشان ما تنشفش منك وتحتفظ بالعصارة بتاعتها. جربوها وعلى ضمانتي وهتعجبكم، وصدقوني هتعملوها كتير قوي. يا رب يكون فيديو النهاردة عجبكم، ولو عجبكم الفيديو لايك وشير واشتراك للقناة وفعلوا الجرس على كلمة الكل عشان يوصلكم كل فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.